السؤال ده يفهمكم ازاي احنا من كوكب والرجاله من كوكب تاني. هل حضرتك ايها الرجل فاهم هي ليه اختارتك ملتزم دينيا؟ هي اختارتك ملتزم دينيا عشان ما تبصش لغيرها، عشان يبقى في حاجز بينك وبين النظر وغض البصر. فانت بتفهم ضمنيا ان هي ما عندهاش مشكله في النظر، بس في الحلال، وتشيز مش حقيقي نهائي. هي اصلا متوقعه منك ان انت تكون مخلص طول الوقت. وللاسف البنات دلوقتي بقوا يفكروا ان هم ما يرتبطوش بالمتدين، لان هي بالنسبه لها لو انت اتعرفت على واحده وحصل بينك وبينها كيمياء او بصيت لها بشهوه او اي حاجه زي الحاجات دي، فهترجع. لكن هتتجوز ده معناها ان هي راس براس معاها، ده معناها انها ممكن تخلف طفل، ده معناها انها حياتها اتدمرت فور ايفر. فانت فكره ان راجل يتجوز على مراته دي فكره بالنسبه للست كسره ووجع لا يغتفر، ونهايه علاقتك بيها. يعني كل اللي انت عشته معاها قبليها كوم، واللي انت هتعيشه معاها بعد ما تتجوز تاني كوم. لكن الست ولو انه مؤلم برضه، بس بتقول لك والله ده هيعرفها يومين وهيقلبها، مش هتفضل معايا طول عمري.